المرة اللي فاتت اتكلمنا ازاي اتخلص من العصبية. لما سألنا الناس ايه اكتر حاجة مش بتحبها في نفسك ونفسك تتخلص منها، وايه اللي وجعك. النهاردة هنكمل بقية ايه اكتر حاجة مش بتحبوها في نفسكم، والناس قالت برضو ايه عن الانستجرام والفيسبوك، وايه اللي وجعك. تعالوا نشوف مع بعض. جمعت كذا حاجة. اكتر الحاجات اللي جات لي في النقطة دي هي زيادة الثقة وطيبة قلبي. يعني تعالوا كده نقرا مع بعض، هنلاقي ان اكتر التعليقات كانت بطريقة غير طبيعية في النقطة دي قوي. حد قال لان انا تلقائي مع الكل وبشرح حياتي وشخصيتي بكل وضوح. وحد تاني قال زيادة ثقتي في الناس وفي الاخر بيطلعوا. وحد تالت اكتر حاجة مش بحبها في نفسي ان انا بتعامل بحسن نية مع كل اللي قدامي فبتاخد على قفايا. الرابع قال الحساسية الزائدة بالاحساس والاحساس باوجاع الاخرين، ان هو عنده حساسية زيادة وبيحس باوجاع الاخرين. والحاجة اللي بعد كده الطيبة الزيادة عن اللزوم. واللي قال انا بثق وبدي الامان بسرعة وفي الاخر. واللي قال برضو الثقة في الناس على طول وبعتبرهم ان انا عارفهم من سنين. واللي قال قلب الطيب زيادة. اللي قال قلب الطيب زيادة والناس ما بتقدرش. واخيرا برضو اللي قالت او اللي قال طيبة القلب او طيبة قلبي. هو مبدئيا حسن النية شيء جميل جدا ان الشخص يكون عنده حسن نية للاخر وفي الاخر. وطيبة القلب دي حاجة جميلة جدا. انه يبقى لسه في ناس عندها طيبة قلب، دي حاجة كبيرة وجميلة جدا وتحترم وتقدر طبعا. موضوع اللي انا عندي احساس زيادة وبحس باوجاع الاخرين، انت شخص انساني وشخص جميل جدا جدا وشخصية جميلة اللي بيبقى عندها الاحساس ده، ويبقى لسه عندها ان هي تحس باوجاع الاخر رغم انه هي او هو ممكن يكون مليء اوجاع كتير جدا. فده قمة الانسانية والحب والعلاقة الجميلة اللي بينك وبين ربنا. فدي حاجة اوعى تحزن عليها ابدا. ان انا بقى تلقائي ومع الكل وبشرح حياتي بكل وضوح وشخصيتي، دي كارثة من الكوارث. ما هو احنا في حاجات هنثنى عليها وفي حاجات هنقف عندها. حتى الحاجات اللي انا اثنيت عليها لسه هقف عندها طبعا، واقول لك برضو انك لازم تتعامل ازاي مع الاخرين برضو فيها. ان انا اكون بقى شخص تلقائي واشرح شخصيتي وحياتي للاخر وللجميع، لا طبعا. ما ينفعش خالص. ما ينفعش نهائي. لان مش كل اللي حواليك حتى لو اقرب الناس اليك هيحبك وهيحب الخير ليك. فده غلط تماما. لازم اتخير مين اللي اشرح له ومين اللي انا اكون تلقائي معاه. مش بقولك اتعامل بوشين مع البشر. مش بقولك معنى ان انت تخفي حاجات وتكون عندك خصوصيات، والمفروض ان يكون عندك خصوصيات، والمفروض ان مش كل حاجة فيك تبقى واضحة لكل الناس، يبقى انت كده حد مش كويس خالص. ده حقك وحقي وحق اي حد يكون عنده خصوصية، وان هو يخفي بعض الامور اللي تخصه في شخصيته في حياته. مهم جدا الاشخاص بس اللي قريبين منك، او الشخصية مثلا اللي انت ممكن تكون هترتبط بيها واللي عايشة معاك. اوكي، لو انت راجل بتسأل السؤال ده، او لو ست يبقى الشخص اللي عايش معاكي او هيعيش معاكي هو اللي يعرف امور فيكي وفي شخصيتك وحياتك، وهو اللي تحكي له وهي اللي تحكي لها. لكن مش اي حد وخلاص كده انا بكلمه بكلمها حتى لو من قرايبي ابتدي اقعد اشرح وابتدي اكون تلقائيه وابتدي اتكلم مش عارف في ايه وفي ايه، وممكن اسرار وحكايات وروايات. لان للاسف احنا الزمن صعب جدا. ده هيضرنا كتير جدا ويوجعنا كتير ويظلمنا كتير اكتر من اي حاجه. احنا بنقول حتى الاشخاص القريبين اللي المفروض بيكونوا ازواج او بنحبهم او كذا نبقى تلقائيين معاهم، ساعات بيحصل برضو ان هم يطلعوا مش كويسين وكذا. يعني تخيل انا بتكلم في ايه برضو. لكن اكيد مش الكل. فلازم اتخير مين اكون تلقائي واشرح له حياتي وشخصيتي ودنيتي واللي انا عايزه من الناس اللي هم يكونوا بعاد عني او مش قريبين مني. فمش كل الناس اكيد قريبة. ما ينفعش. ده هيضرني زي ما قلت اكتر ما هيفيدني. فلازم ان انت تبتدي ان انت تتغير في الامر ده. لازم تكون حد غامض، ولازم تكون حد ليك خصوصيات، ومش كل شيء تظهره للي حواليك في الكلام وفي حياتك وفي اسرارك، علشان ما تضرش نفسك. خلي بالك. حسن النية وان انا احسن النية في الاخر ده شيء جميل جدا. ربنا سبحانه وتعالى قال ان بعض الظن اسم. لكن لازم مع حسن النية وطيبة قلبي ان انا اخلي بالي بقى، ان انا يبقى عندي الحرص والحذر. لان ربنا سبحانه وتعالى برضو قال لنا ونبهنا ان احنا لازم نحذر ونحرص ونخلي بالنا في التعامل من الاخر ومع الاخر. يبقى انا احسن النية واحسن الظن، بس في نفس الوقت ان انا
يبقى عندي ولو احتمال 1% متوقعه انه ممكن يحصل اي حاجة، وده حقي عشان اخد بالي. حسن النية وطيبة القلب مش معناه ان اكون حد اهبل وحد غشيم وحد بقى اسيب نفسي اضر نفسي واقع في مصايب واخطاء واجيب بعد كده اللوم على الاخر واقول اثق من طيبة قلبي، وبرضه اهو بجيب اللوم على نفسي. بس ما ينفعش. انا طيب، انا عندي اخلاق، انا بحسن النية، بس انا واخد بالي جدا ومفتح الاتنين مع بعض. وده عشان تعمله بيبقى محتاج شوية ذكاء منك، وزي ما بيقولوا كده فهلوة والتفتيح مخ كده. ان انا مثلا بتعامل مع الاخرين بكل طيبة قلب وبكل حسن نية وانسانية وحب وجمال روح وجمال اخلاق وكل حاجة، بس وقت ما هتيجي تكذب عليا او تجرح فيا او تسيء فيا او تهين او تعمل اي حاجة من تحت لتحت او انك تضايقني او انك انت تأذيني، يعني لا، هتلاقي وش تاني خالص بقى. حسن النية مش معناه ان انا اطلع كل اسراري، ولا طيبة قلبي معناها ان انا اتكلم بقى بتلقائية زي الشخص اللي احنا ردينا عليه من شوية، ولا انا اقعد اطلع اسراري بقى وحكاياتي واتكلم هنا وهنا وهنا لمجرد ان انا احسنت نية او ارتحت للشخصية اللي قدامي. غلط تماما مطلقا، ما ينفعش. ما ينفعش، لان في ناس جديرة جدا ان هي تخليك تعرف تثق فيها وفي الاخر تروح ضربك على قفاك، زي اللي قالك من شوية انا بثق في اللي قدامي جدا وفي الاخر باخد على قفايا. ما هو القانون لا يحمي المغفلين يعني، ولا ايه؟ فما ينفعش. احنا كده بيتحط بقى تحت بند مش طيبة قلب، بيتحط تحت بند انت مغفل. ام سوري يعني، انا اسف ان انا بتكلم يعني بصراحة حبتين. فده بيجي الغشامة والعدم انتباه وعدم ذكاء وشوية ان انا اقول ان احنا كده حد مغفل. لا، ما هو ان انا اقعد اثق في اللي حواليا برضو، وان انا ادي الثقه لاي حد، وان انا ما اجربش اللي قدامي بمعنى الكلمه، واللي انا ما اعرفش اللي قدامي بمعنى الكلمه، وانا اكون اتخدعت مره واتنين وتلاته يعني. فبعد كده اسيب برضو نفسي لنفس الامر وخلاص؟ لا، ما ينفعش. ومش بقولك ان انت تقعد تسيء في اللي حواليك بقى وما تثقش في حد وخلاص بقى ما تتعاملش ولا اتحول ابقى شرير مثلا، ما يبقاش عندي طيبه قلب، لا خالص. ولكن طالما اتضربت مره واتنين وعشرة على قفايا، وطالما انا جربت طيبة قلبي وبالشكل الاوفر ده او الثقة الزيادة دوت، او اتعاملت بخطأ مع الاخرين في التعامل بالشكل ده، لازم بقى لو انا هتعامل بنفس الشكل اتعامل بس بشكل مختلف. اقلل، اعرف بتعامل ده ازاي وفين وامتى. ابتدي ان انا اعرف الشخص اللي قدامي الاول بتعامل بانسانية وبحب ورحمة وكل حاجة وجمال اخلاق زي ما قلنا ولكن استنى المواقف تحدث، ابقى مركز كده. هو الكلمة دي اتقالت لي عشان ايه؟ في ايه؟ هو اتقال لي ده عشان كذا ولا عشان ايه؟ لازم اقرا، اكون بعرف اقرا ما بين السطور، اخد بالي من الموقف، مش اي حاجة بعديها وخلاص. مش معنى ان انا مش بعدي امور يبقى انا حد شديد او ان انا حد معقد بقى والجو ده كله خالص. بس لازم في حاجات فعلا اخد بالي منها وما عدهاش بالساهل، لازم، علشان ما اتضربش على قفايا تاني ورابع وعاشر ومليون، وعلشان ما ابداش ان انا اوجع قلبي بنفسي واوصل لمرحله ان انا ما بقتش عارف بقى اتعامل مع اي حد خالص، ولا عايزه اتعامل مع حد خالص، وافضل بقى الوحده وان انا اقعد لوحدي، وان انا ما عنديش خلاص بقى ثقه في حد من اللي انا شفته في حياتي، وزمان انا خدت درس ومش عارف ايه. فلا، احنا مش عايزين نوصل للدرجه دي ولا للمرحله دي. عايزين ان احنا نقوم نفسنا ونقوي نفسنا ونعرف كيفيه التعامل مع الاخر، ونوظف الحاجات اللي جوانا الجميله بالشكل اللي يناسب مع الآخر، واللي يستحق اديله طيبة قلبي واديله الثقة واديله عينيا وروحي وكياني كله، واللي ما يستحقش خلاص. طب ياسمين هعرف ازاي؟ لا، انا لما اعرف الشخص بقى ما اندلقش على طول كده، ما اندلقش، بتعامل مع الكل سواسية بطيبة قلب زي ما قلنا وحب وكل حاجة، لكن مش الزيادة بقى الثقة، ومش اللي انا اقعد ادي طيبة قلبي قوي، ومش اللي انا ما اخدش بالي من بين السطور زي ما قلنا في الكلام او في الافعال والدنيا، ومش اللي انا اقعد احسن النية والظن لدرجة اللي انا اقع على بوزي. ما انا وقعت على بوزي كذا مرة، في ايه بقى؟ ما خلاص. المشكلة ان في ناس يا جماعة كده للأسف عمالة تقع على بوزها، تقع على بوزها، تقع على بوزها، وفي الاخر بتجيب اللوم على الاخر، وهو في الحقيقه اللوم بيبقى عليك انت او عليك انت، لانه زي ما قلنا القانون لا يحمي المغفلين خالص يعني. فخلاص انت بتوصل لمرحله ان انت كده لا، انت اللي فيك حاجه غلط مش حد تاني. فيك حاجه غلط، ايوه، لما تتعامل بطيبتك وزياده ثقه كبيره في اللي قدامك، حسن نيه بالطريقه دي، وانت ما تاخدش بالك او انت بتاخديش بالك خالص نهائي. ده مش صح خالص في التعامل نهائي.
وده بيدمرك انت، وبيدمر الحاجه الجميله اللي جواك، بيدمر طيبه قلبك، وبيدمر حسن نيتك، وبيدمر جمال روحك وجمال تعاملك مع الاخر. فلا، لازم ناخد بالنا، عشان احنا عايشين في مجتمع للاسف هو مش ملايكه، يعني في شياطين اكتر من ملايكه دلوقتي، وعايشين في وقت وزمن صعب جدا في مع التعامل مع الناس. فلازم تخلي بالك جدا وتعرف اللي قدامك، وعشان تثق في اللي قدامك ما ينفعش اقول ايه ده انا من اول مره برتاح وبثق والجو ده كله، لا غلط تماما ده. مفيش الكلام ده، ما ينفعش خالص نهائي، زي اللي قال الكلام ده برضه. فانا اثق بناء على ايه؟ ساعات فعلا لما بنشوف حد بنعتبره ان احنا كاننا عارفينه من سنين ومن زمان، وكاننا عارفينه بقالنا سنين وبقالنا يعني مش مجرد كام يوم كده، زي اللي كتب بيقولك انا بثق لدرجه ان انا بحس ان اللي قدامي كاني اعرفه من سنين، رغم ان انت ممكن تكون عارفه من يوم او يومين او 4 ايام. جميل، حلو، بس ده مش قدر كافي اكيد ان انا اثق فيه واقعد احكي له بقى اسراري ومشاكلي ودنيتي، واديله اهتمام، واديله يعني حاجات كتيره قوي في الاخر لما يوجعني ولا يخذلني اقعد اشتم فيه خالص. المشكله بتبقى فينا احنا، ودي على فكره انا بكلمكم من واقع برضو. الحاجات دي كلها مش هقول لكم انا كنت بعيده عنها وما عشتهاش، لا، انا ده عندي 33 دلوقتي، داخله في 33. فاللي هو يعني عشت الكلام ده كله، عشت الطيبه، وعشت الثقه الزياده، وعشت حسن النيه الزياده، وعشت اللي انا كاني فعلا اشوف حد كاني عارفاه. كل اللي انتوا تقولوا ده انا مريت بيه. فبالتالي لان انا واحده من الناس برضو زيكم مريت بكل ده، فانا بنصحكم باللي برضو انا عملته في حياتي، ان انا ما بقيتش بعمل ده خالص. ولما بغلط بقول انا اللي غلطانه، ما بجيبش اللوم بس على اللي قدامي، مينفعش. يعني بسأل سؤال، اعرف الشخص ده بقالي قد ايه، اعرف عنه ايه او اعرف عنها ايه، طيب ايه المواقف اللي خلتني ان انا اتعامل بالشكل ده معاها او معاه. ما هو الجدعنه حلوه، والطيبه حلوه، حسن النيه حلوه، وان احنا نتعامل كده، والواحد بيبقى بيتمنى ان احنا كلنا نبقى مع بعض كده، ويقول لك ايه المشكله يعني لما كلنا نبقى مع بعض كده، دي حاجه حلوه، حاجه حلوه جدا. بس حضرتك انت عايش مع ناس يعني اكتريتهم يعني ولاد 60 في 70، يعني انا اسف، للاسف انت عايش في مجتمع وحش جدا، وعايش مع ناس وحشه قوي، والناس نفوسها اتغيرت. اذا كان دلوقتي الاخوات نفوسهم اتغيروا من بعض الا من رحم ربي، الصحاب نفسهم، كل يعني تخيل اقرب الناس اليك. فيعني هنستعجب ليه؟ عشان كده بقول لك وبقول لك لازم تاخدي بالك، لازم تعرفي تعرف توظف كل حاجه حلوه جواك في مكانها الصحيح ومع الناس الصح. لسه في ناس حلوه اكيد، لان الخير كله في امه محمد الى يوم الدين. لسه في ناس تستحق قلبك وطيبه قلبك وحبك وحسن نيتك والجمال اللي جواك ده والثقه وكل حاجه، بس اتخير تماما، تخير. اعرف الناس بالمواقف، اعرف الناس بالمواقف، ولازم تتغير في الحاجات دي، ان انت مش تلغيها، ان انت تعرف تحجمها وتعرف الشخصية، وتعرف امتى تثق وامتى لا تثق، وتعرف امتى تدي الطيبة والزيادة وتتكلم هنا وما تتكلمش هنا، الكلام ده كله. يبقى من النهاردة احنا هنبتدي نتمرن وندرب نفسنا على كده. الموضوع هياخد وقت، ولكن صدقوني انتوا اللي هتستفادوا، ولازم تعملوا كده.